إزالة وتدمير جميع الأسلحة الكيميائية من سوريا، واتفاقات لاحقة تقضي بالتحقيق في أي حالة مزعومة عن استخدام هذه الأسلحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن الأسلحة الكيميائية، أنواعها، أضرارها، أصلها وفصلها، ومعاهدة منع استخدام الأسلحة الكيميائية في العالم كله. خش بالانترو. بعد ما قعدت تتفرج على الاخبار دي كلها، وبعد ما شفت كميه الكلام على الاسلحه الكيميائيه، انت قررت انك انت تقرا عن تاريخ الاسلحه الكيميائيه. فبتكتشف ان الاسلحه الكيميائيه مش مفهوم جديد على البشريه. في الاساطير الاغريقيه مذكور ان هرقل استخدم اسلحه فيها سم كائن العذار. وفي اسطوره الالياده والاوديسا بتاعه هوميروس اللي ذكر فيها قصه حصان طرواده، كان برضو قايل ان الناس استخدموا اسلحه مسمومه. وفي كتاب فن الحرب بتاع سانسو ذكر كيفيه استخدام سلاح الزرنيخ. والهنود كمان في قانون مانو اللي هو في التعاليم الهندوسيه مذكور عندهم ان هم المفروض ما يستخدموش الاسلحه المسموم في الحرب، لكن مسمح لهم ان هم يسمموا الميه او الاكل بتاع العدو. بعد كل ده اكتشفت ان الموضوع قديم، استخدام الاسلحه الكيميائيه قديم. فانت في ساعه تجلي قررت انك انت تستخدم الاسلحه الكيميائيه دي ضد غدر الصحاب، او صاحبتك اللي غدرت بيك، او جوزك اللي مطلع عينك، او من الاخر اي حد مضايقك ومستلف منك 2 جنيه وما رجعهمش. هي ظبطت بقى. فرحت جاري على طول على ابوك وهو بيركب الدبابه بتاعته، وقلت له يا بابا انا عايز 2 مليون جنيه او 3 مليون جنيه او اللي تجيبه علشان اشتري اسلحه كيميائيه عشان استخدمها، وبالمره اديني اسم الديلر بتاعك. فراح باباك عشان هو انسان محترم راح مديك الكارت بتاعه وقال لك روح للمعلم رنجه وقول له انت جاي من طرفي. وطبعا احنا فاهمين اسمه رنجة ليه، لان هي قنابل يعني. فانت راح المعلم رنجة لقيته كاتب يافطه كبيره كده على باب المحل مكتوب عليها اسلحه NBC للدمار الشامل. طبعا انت عارف كويس جدا ان NBC معناها نوكلير بيولوجيكال كيميكال ويبن، وان الثلاث انواع دول من الاسلحه بيعتبروا اسلحه دمار شامل: الاسلحه الكيميائيه، الاسلحه النوويه، والاسلحه البيولوجيه. فرحت داخل المعلم رنجة وانت متشيك وحاطط كولونيا ولابس النضاره الريبان السوداء البايلوت، وقلت له انا عايز اسلحه دمار شامل يا معلم كيميائيه عشان اخلص. فبص لك كده وضحك وقال لك يعني انت مش عايز غاز مسيل للدموع؟ طبعا واحد يقول لك ايه غاز مسيل الدموع؟ هو الغاز مسيل الدموع كمان متصنف على انه سلاح كيماوي؟ اي نعم، هو صحيح مش مميت لكن يعتبر اسلحه كيميائيه. فقلت له طبعا غاز مسيل الدموع مين يا عم؟ انا عايز حاجه تموت. فراح رمي لك اول فايل: مسببات الاختناق او تشوكينج ايجنتس. فرحت فاتح الملف ولقيت المركبات دي موجوده تحت قائمه التشوكينج ايجنتس: الفوسجين، غاز الكلور، كلوريد الهيدروجين، والخ. اشهرهم طبعا هو ماده الفوسجين. والنوع ده من الاسلحه الكيميائيه بيسبب الاختناق. ازاي؟ اولا بيجي لك حرقان في صدرك، ثانيا بتقعد تكح، ثالثا بيبقى فيه ترجيع، بعد كده صداع، الام حاده جدا في الصدر، وضيق تنفس عنيف جدا. ليه؟ لان بسبب كل الاعراض اللي فاتت دي الرئه بتبتدي تتملي ميه، الجسم بيحاول يطري او بيحاول يتخلص من الحاجه اللي بتتسبب له الالم ده في الصدر، فبيحصل ان الرئه بتتملي ميه، فكانك من الاخر بتغرق، لكن من جوه لبره مش من بره لجوه. المشكله بقى في مجموعه المركبات دي ان المركبات دي لا تستخدم فقط في الاسلحه الكيميائيه، انما ليها استخدامات مهمه جدا في الصناعه وفي البحث العلمي. عشان كده المجموعه دي من المركبات موجوده في معاهده حظر استخدام الاسلحه الكيميائيه في الجدول رقم 3. والجدول رقم 3 ده بكل بساطه معناه ان الدول مسموح لها ان هي تنتج المركبات دي الاستخدامات الصناعيه، لكن لو انتجت اكتر من 30 طن لازم تقول انها انتجت اكتر من 30 طن. وهنتكلم عن الدول اللي ما مضتش المعاهده دي في اخر الحلقه. فانت قعدت تقرا في الكلام ده وما عجبكش قوي، يعني حسيت ان هي مش بالقوه المناسبه. قلت له لا انا عايز حاجه اقوى من كده. فراح رمي لك الملف الثاني اللي هي مسببات الموت عن طريق الدم، او سميات عن طريق الدم، اللي هي بيسموها البلاد ايجنتس. بكل بساطه ان المركبات دي بيتم امتصاصها في الدم وبتبدا تعمل المشاكل بتاعتها عن طريق الدم. انت بتستنشقها تدخل في الدوره الدمويه وتبدا تعمل لك مشاكل عن طريق الدوره الدمويه. واشهر عضوين او عائلتين في المجموعه دي من المركبات هم مجموعه مركبات او مشتقات السيانيد ومشتقات الزرنيخ بكميات كافيه في الجسم. المركبات دي بتسمم بالموت. ليه؟ لان هي بكل بساطه بتمنع الجسم انه يستخدم الاكسجين اللي بيوصل له عن طريق الرئه. يعني من الاخر انت عمال بتتنفس طبيعي جدا لكن جسمك مش عارف يستخدم الاكسجين المتاح ليه. فالزرنيخ بيدمر خلايا الدم الحمراء، والسيانيد بيمنع تبادل
الاكسجين وثاني اكسيد الكربون لبعض جوه الخلايا، فالطبيعي ان انت بتنتج ثاني اكسيد الكربون وبيدخل مكان اكسجين وهو يطلع في الدم فتتخرجه في التنفس، لكن السيانيد بيمنع العمليه دي، بيمنع ان الاكسجين والكربون يتبدلوا مع بعض. فانا عايز اتخيل معايا الموقف ده كده، كل خليه في جسمك بيحصل لها عمليه اختناق، وكذا واحده في المجموعه دي برضو محطوطه في جدول رقم 3. ليه؟ لان استخداماتها كتيره جدا في الصناعه، وبالاخص صناعه المبيدات الحشريه. فانت لسبب ما غير معلوم غير لخيالك المريض برضو حسيت ان ده برضو مش قوي، محتاج حاجه اقوى شويه من ده. فراح المعلم رنجة، يعني مش مئزاز منك كده، ده مجنون ده ولا ايه؟ المهم راح رمي لك الايه، الملف الثالث. الملف الثالث مكتوب عليه ايه؟ غاز اعصاب. فالمركبات دي بتبوظ التوصيلات العصبيه من المخ لاعضاء الجسم المختلفه. وغاز الاعصاب فيه منه انواع كتيره جدا، دي سلسله وسلاسل كتيره جدا. مثلا عندك من اوائل السلاسل اللي اتعملت كانت الجي سيريز او سلسله حرف الجي، واتسمت حرف الجي بالاخص ليه؟ علشان خاطر اللي عملوه كان الالمان قبل الحرب العالميه، وبالاخص الدكتور جيرهارد هو اللي اكتشف المجموعه دي من ايه؟ الغاز الاعصاب، او اللي هم بيسببوا المشاكل العصبيه. واشهر مثالين على السلسله دي عندك التابن والايه؟ والسارن، غاز السارن. بس طبعا السلسله دي خلاص ادمت وبطلت، وبقى في اسلحه ضدها دلوقتي او انتيدوتس، حاجات بتمنع الايه؟ المشاكل اللي بتيجي منها. فالنهارده بقى في حاجات اكثر تقدما زي مثلا الفي سيريز، ومن اشهر اعضاء السيريز الثانيه دي هو الفي اكس اللي اتعمل على ايد الانجليز في الخمسينات، اللي ليها قصه طريفه جدا. حصل تبادل تكنولوجيات ما بين الامريكان والانجليز، من حيث ان الانجليز خدوا تكنولوجيا الاسلحه النوويه من الامريكان، والامريكان خدوا تكنولوجيا الاسلحه الكيميائيه من الانجليز بالاخص الفي اكس، والامريكان راحوا مطورين عليه سلاسل تانية. الناس بتلعب على مستويات عاليه قوي. عندك عيله ثالثه، عيله النويتشوك، ودي اتعملت على ايد الروس من الستينات لحد التسعينات لحد ما وقفوا المشروع، بس اتعملت وموجوده. ومن اشهر الاعراض اللي بتحصل لك لما تتضرب بغاز الاعصاب، اولا تشنجات، ثانيا تعملها على روحك من قدام ومن ورا، ثالثا اختناق، وده لانك انت مش قادر تتحكم في عضله الايه؟ الحجاب الحاجز اللي هي بتخليك تقدر تتنفس، انت مش قادر تتحكم في اي عضله اساسا في جسمك، وده لان المركبات بتشتغل على الايه؟ على المشابك العصبيه. اللي بيحصل ايه؟ ان الاسيتايل كولين ده هو المركب اللي بيوصل المعلومه ما بين الخلايا العصبيه للعضلات، في الغالب بيسموه حاجه اسمها النيورو ترانسميتر او موصل عصبي. فالفكره ان الاسيتايل كولين ده مش دايما بيفضل شغال، الطبيعي ان هو بيأدي دوره وبعدين يجي انزيم اسمه الاسيتايل كولينستريز يجي يدمره ويطيره بره المستقبلات. لكن اللي بيحصل بقى ايه؟ ان النيرف جاز او غاز الاعصاب بيمنع الاسيتايل كولينستريز ان هو يشتغل، فبالتالي اللي بيحصل ان الاسيتايل كولين ده بيفضل شغال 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 لا ارادي. وده ارنب بتعمل له حقن بغاز الفي اكس من قبل الجيش الامريكي في التجارب بتاعتهم، بسبب ان الفيديو مليان مشاهد مؤلمه جدا، بالاخص بعد ما انا عملت الحلقه اللذيذه جدا مع الارنب لؤلؤ الحلقه اللي فاتت، فانا ما اقدرش ان انا اعرضه عليكم. وهتلاقوا اللينك بتاع المشهد ده موجود في الديسكريبشن للي حابب يشوف اللي حصل للارنب بعد ما اتحقن بغاز الاعصاب. ربنا يعافينا. برضو انت انسان مريض ولسه عايز حاجه اقوى من كده ومش عاجبك الكلام، فيروح بقى يعلم رنجة يقول لك ده انت جاي من طرف الحبايب، خلاص ما اقدرش ازعلك، ويروح رمي لك اخر ورقه عنده، اخر ملف، الايه؟ مسببات البثور او بليسترينج ايجنتس. النوع ده بقى بيعمل حاجه مقرفه قوي، بتخلي جسمك يفقفق، وفقفيق مش عاديه، مش فوقفيقه صغننه كده سابقا اتلسعت، لا ده جسمك كله بيفقفق بسبب ان الغاز ده لمس جسمك. واشهر حاجه بتستخدم في الاسلحه دي هو غاز الخردل او الماسترد جاز. فالناس كانت متخيله ان غاز الخردل بيسبب بس الفقفيق والقرح اللي على الجلد، لكن اكتشفوا مؤخرا انه لا، انه من كتر ما هو سيء جدا ده كمان بيتلاعب في الجينات. واكتشفوا ان الناس اللي كانت في الحرب العالميه اللي اتعرضت لغاز الخردل ده حصل لهم او اولادهم اللي جم بعد كده كان عندهم خلل جيني، بسبب ان غاز الخردل بيدخل جوه الجسم وكمان يدمر الدي ان ايه بتاعك. فالاطفال يا عيني بيطلعوا مشوهين، اولادك بيطلعوا مشوهين، وانت فرصتك ان يجيلك سرطان بتبقى عاليه جدا مع العمر. فانت استقنيصت بقى من اخر حاجه دي ورحت وقلت انا هشتريها، ورحت مديله الفيزا كارد. بس وانت بتديله الفيزا كارد بتاعتك شفت حاجه خطيره جدا، انا ازاي في مصر
وقادر يشتري اسلحه كيميائيه. هو مش المفروض في حظر ومفروض في معاهدات عالميه المفروض احنا جزء منها؟ فرحت رايح واخد المعاهده بتاعت حظر استخدام الاسلحه الكيميائيه، وتكتشف حاجه خطيره جدا، ان 3 دول بس في العالم هم اللي ما مضوش لحد النهارده المعاهده دي: مصر، جنوب السودان، وكوريا الشماليه. حتى سوريا المفروض ان هي مضتها، والمفروض ان حصل اعدام لكل انواع الاسلحه الكيميائيه اللي فيها. وحتى اسرائيل نفسها مضتها، صحيح هي لسه ما اعدمتش كل انواع الاسلحه الكيميائيه اللي عندها، وبتدعي ان هي في المراحل، يعني ان هي بتشغل في الموضوع، لكن هي كمان مضت. يجي بقى واحد في اخر الحلقه ويقول انت ليه ما اتكلمتش عن الوقايه؟ انت قلت المسببات، طب فين الوقايه؟ الوقايه هنتكلم فيها في دردشه علم على الساوند كلاود مع دكتور احمد اشرف. هتلاقوا اللينك ظهر لكم اول ما الحلقه ما تنزل هناك، واشوفكم هناك باذن الله. فلو الحلقه القصيره دي من كبسوله علم عجبتك وفهمتك يعني ايه اسلحه كيميائيه وانواعها والى اخره، المعاهدات الدوليه على الموضوع ده، متنساش بقى تعمل شير لاصدقائك وتعمل لايك وسبسكرايب للقناه. ولو عندكم اي تعليق سواء كان سلبي او ايجابي احب اسمعه في التعليقات علشان نطور من الحلقات في المره الجايه. ولو هتعمل ديسلايك اعمل ديسلايك، بس قول لي عملت ديسلايك ليه علشان اطور من نفسي في الحلقات اللي جايه. واشوفكم المره الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.